بسم الله الرحمن الرحيم. تحية طيبة للتلاميذ الأعزاء. هذا اليوم سأحاول أن أوضح لكم طريقة الإجابة على أسئلة التاريخ في مادة الاجتماعيات بالنسبة للتلاميذ الذين سيجتازون الامتحان الجهوي. إذا تعرفون جيدا على أن الأسئلة التي ستطرح بالنسبة إلينا في مادة الاجتماعيات تنقسم إلى قسمين: الاشتغال على الوثائق أو الموضوع المقالي. فإذا ما طرح موضوع مقالي في مادة الجغرافيا فسيكون الاشتغال على الوثائق في مادة التاريخ. ما هي الأسئلة التي تطرح غالبا بالنسبة لمادة التاريخ؟ يعني احتمال 90% ستطرح هذه الأسئلة إذا كان هناك الاشتغال على الموضوع المقالي في الجغرافيا. فالسؤال الأول الذي سيطرح في التاريخ هو: حدد السياق التاريخي للوثائق. السؤال الثاني: عرف أو اشرح شرحا تاريخيا. السؤال الثالث: استخرج من الوثائق ما يلي. السؤال الرابع: ركب الفكرة الأساس. والسؤال الخامس والأخير هو: اكتب فقرة تبرز فيها كذا وكذا. إذا كما تلاحظون هذا هو الترتيب الذي تعتمده الوزارة منذ سنة 2007 تقريبا. إذا وذلك حسب بطبيعة الحال الأطر المرجعية. كيف يمكنني أن أجيب عن هذه الأسئلة؟ هذه الأسئلة في البداية معظمها يجب علي أن أجيب عليها بالاعتماد على الوثائق وليس بالاعتماد على المكتسبات القبلية. بطبيعة الحال يجب علي أن أكون مستوعبا لدروس مادة الاجتماعيات ولدروس مادة التاريخ، ولكن يجب علي أيضا أن أركز تركيزا كبيرا جدا في هذه الوثائق. ف50% من المجهودات التي قمت بها خارج حصة الامتحان يجب أن تواكبها 50% أخرى من المجهودات ومن التركيز داخل حصة الامتحان لكي أحصل على نقطة متميزة. ننطلق بإذن الله في السؤال الأول، وهو ضع الوثائق الأربع في سياقها التاريخي. لوضع الوثائق في سياقها التاريخي يجب علي أن أضع هذه الوثائق ضمن إطار زمني وإطار مجالي وإطار يرتبط بالحدث. بمعنى آخر أن السياق التاريخي يتضمن الزمن والمكان وأيضا الحدث. كيف يمكنني يا أستاذ أن أستخرج السياق التاريخي لوثائق متعددة وأدرجها في سياق واحد؟ سأعطيكم نموذج، ودائما سنشتغل على الامتحان الجهوي لسنة 2018 لجهة الدار البيضاء سطات. انتبهوا، سنشتغل على 3 وثائق من أجل تقليص مدة هذا الفيديو. سأنطلق بطريقة استخراج كل من الزمن والمكان والحدث. أنصحكم بوضع جدول في ورقة مسودة، ليس في ورقة تحرير وإنما في ورقة مسودة. يتضمن هذا الجدول الزمن والمكان والحدث للوثيقة الأولى، للوثيقة الثانية، للوثيقة الثالثة، وهناك بعد ذلك سنستخرج السياق التاريخي للوثائق ككل. لاحظوا معي، نأخذ مثلا الوثيقة الأولى. الوثيقة الأولى سأقرأها قراءة متأنية أكثر من مرة، لا أقرأها مرة واحدة، لأنني سأحتاجها في سؤال سياق تاريخي، وفي سؤال شرح تاريخي، وفي سؤال استخراج من الوثائق، وفي سؤال ركب فقرة، ويمكن أيضا ركب فكرة، وأيضا يمكن أن أحتاجها في تركيب الفقرة. إذا تقريبا ما بين 8 إلى 10 نقط يحتاج أو مرتبطة أشد الارتباط بالوثائق. لذلك يجب علي أن أركز تركيزا كبيرا جدا في قراءتي لهذه الوثائق، ليست قراءة واحدة وإنما أكثر من وثيقة. بعد ذلك أحاول أن أستخرج الإطار الزمني والإطار المجالي والحدث. إذا ما قرأت هذه الوثيقة سأجد على أن السنة التي نتكلم عنها هي سنة 1935. هناك من سيقول لي: أستاذ، هناك سنة 1914. لاحظوا معي، استدعيت الفئة الأولى من مواليد سنة 1914. إذا 1914 لا تمثل لنا حدث الذي تتكلم عنه هذه الوثيقة، وإنما الوثيقة تتكلم عن سنة 1935 أو الثلاثينيات من القرن العشرين. إذا نعود إلى الجدول ونكتب الزمن، ثم بعد ذلك أعود إلى الوثيقة وأقرأها قراءة متأنية وأستخلص المكان. نعم،
استخلاص المكان انطلاقا من الوثيقة. فإذا ما اطلعنا على الوثيقة التي تحدثنا عنها، طبيعة الحال المكان سيكون هو ألمانيا. نعم، ألمانيا. أكتب ألمانيا في خانة المكان، ثم أنتقل إلى دائما في نفس الوثيقة وأحاول أن أستخرج الحدث. لاستخراج الحدث يجب علي أن أسطر على الكلمات مفاتيح. إذا لاحظوا معي: تنظيم جيشي على أسس حديثة، كذلك الإعداد الكبير لتدريب الجيش، تدريب 596 ألف رجل. هذه كلها تندرج ضمن الإجراءات العسكرية التي قامت بها ألمانيا. أيضا هذا الجزء الأول. الجزء الثاني من النص، لاحظوا معي، النص لا يتحدث عن فكرة واحدة، وإنما يتحدث عن فكرتين أو عن حدثين. كان بالإمكان حتى هذا التاريخ اتخاذ أي قرار، يعني بمعنى آخر أن عصبة الأمم لم تتخذ هذا القرار. إذا هنا يمكن أن أدرجها ضمن عجز عصبة الأمم. في الحدث سأكتب مثلا: الإجراءات العسكرية التي قامت بها ألمانيا مستغلة عجز عصبة الأمم. هكذا أدرجت الزمن والمكان والحدث الخاص بماذا؟ بالوثيقة الأولى. أذكركم هذا الجدول يجب أن يكون في ورقة مسودة وليس في ورقة التحرير. أنتقل معكم إلى الوثيقة رقم 2. الوثيقة رقم 2 إذا ما قرأناها قراءة متأنية وأكثر من مرة سنجد أن الزمن الذي تحدث عنه هو سنة 1938. أعود إلى الجدول لأكتب هذه السنة. ثم المكان ألمانيا. أما بالنسبة للحدث فالوثيقة تتحدث عن سياسة المجال الحيوي الذي يريد هتلر أن يطبقها لتجاوز الحصار أو الأزمة الاقتصادية. إذا نكتب 1938 كزمن، ألمانيا كمكان، سعي هتلر لتطبيق المجال الحيوي كحدث. أنتقل معكم الآن إلى أي وثيقة؟ نعم، الوثيقة رقم 3. لاحظوا معي الوثيقة هي عبارة عن رسم. هذا الرسم يطلب من خلاله هتلر في إطار خطابه إلحاق ألمان السوديت بالرايخ. لا يستحق الرايخ تحمل استعباده من قبل الحكومة التشيكية. إذا يعطينا مبرر. إذا ما قرأناه أكثر من مرة فإننا لا نجد هنا الزمن، ولكن هناك ما يدل على الزمن. هنا سنستحضر مكتسباتنا القبلية. السوديت، متى تمت السيطرة على السوديت من قبل ألمانيا؟ سنة 1938. إذا هنا يمكننا أن نقول على أن هذه الوثيقة كانت قبل سنة 1938، يعني في الثلاثينيات القرن العشرين. المكان، نتحدث عن هتلر، بمعنى آخر أن هتلر كان موجودا في ألمانيا. الحدث هو الرغبة في السيطرة على منطقة السوديت. إذا ندرجها دائما في إطار هذا الجدول: 1938 كزمن، المكان ألمانيا، والحدث السيطرة على السوديت. أذكركم هذا الجدول يجب أن يكون في ورقة المسودة وليس في ورقة التحرير، يعني ورقة الوثائق. إذا الآن سوف أجمع الزمان، سأجمع المكان، سأجمع الحدث. الزمن، لاحظوا معي: 35 38 38 ثلاثينيات القرن العشرين. هناك من يدرج القرن العشرين. القرن العشرين ككل، لأن القرن العشرين عرف أحداثا كثيرة جدا، نفضل أن يكون الزمن دقيقا نوعا ما. المكان ألمانيا ألمانيا ألمانيا، هنا سأدرج ألمانيا بطبيعة الحال. الحدث، سوف أحاول أن أجمع هذه العناصر ككل وأجمعها بطبيعة الحال في جملة واحدة: الإجراءات التي قامت بها ألمانيا قبيل الحرب العالمية الثانية لتحقيق أهدافها التوسعية أمام عجز عصبة الأمم. بهذه الطريقة استطعت أن أستخرج السياق التاريخي لهذه الوثائق سياقا واحدا. هذا هو الذي يجب علينا أن نكتبه. هذه العناصر كلها هي فقط من أجل تسهيل الوصول إلى هذا العنصر. لاحظوا معي ورقة تحرير بهذه الطريقة يجب أن تكون منظمة. أولا مادة التاريخ، السؤال رقم 1، أرقام الأسئلة يجب أن تكون حاضرة، السياق التاريخي للوثائق، الزمن ثلاثينيات القرن العشرين، المكان ألمانيا، الحدث الإجراءات التي قامت بها ألمانيا قبيل الحرب العالمية الثانية لتحقيق أهدافها التوسعية أمام عجز عصبة الأمم. جيد. هناك طريقة لكتابة السياق التاريخي بشكل مفكك وهي هذه، وهناك الطريقة الثانية على شكل جملة بنفس الطريقة. أولا مادة التاريخ، أولا السياق التاريخي للوثائق، يندرج السياق التاريخي للوثائق في إطار الحدث، الإجراءات التي قامت بها، المكان ألمانيا قبيل الحرب العالمية الثانية، هذا الزمن لتحقيق أهدافها التوسعية أمام عجز عصبة الأمم. إذا أدرج في هذا السياق التاريخي كل المعطيات التي تحدث عنها الوثائق الثلاث، ولكن بشكل موجز وبشكل مختصر.
فهمنا الآن السياق التاريخي. أنتقل معكم الآن إلى السؤال رقم 2. السؤال رقم 2: عرف ما يلي. ما معنى عرف؟ يعني اشرح شرحا تاريخيا. وهنا يجب أن ننتبه إلى أن الشرح التاريخي ليس هو الشرح اللغوي، فالشرح التاريخي يعتمد بشكل أساسي جدا على مجموعة من المعطيات، من أبرزها أن تكون هناك مؤشرات زمنية، أن تكون هناك مؤشرات مكانية، أن يكون هناك مدلول واضح وسليم، وأن تكون هناك معطيات مركزة وملخصة وشاملة. أعطيكم نموذج الشرح التاريخي لعصبة الأمم. هي منظمة أممية تأسست سنة 1919. مؤشرات زمنية. بعد مؤتمر صلح بباريس، مؤشرات مكانية. باقتراح من الرئيس الأمريكي ويلسون، هدفت إلى تحقيق الأمن والسلم العالمي، إلا أنها فشلت في ذلك. لاحظوا معي، هناك تركيز، هناك محاولة لاستيعاب كل العناصر بالنسبة لهذا التعريف. نفس الأمر بالنسبة لسياسة المجال الحيوي. لاحظوا معي، تتضمن هذه العناصر مؤشرات زمنية. ربما المؤشرات الزمنية ليس بالضرورة أن تكون عبارة عن سنوات، فمثلا هنا قبل الحرب العالمية الثانية، هذه أيضا مؤشرات زمنية. لاحظوا معي طريقة الإجابة بشكل منظم. أولا السؤال رقم 1، ثم نجي نقطتين، العودة إلى السطر، نكتب الجواب. السؤال رقم 2، نقطتين، نكتب عصبة الأمم نقطتين. يجب أن تكون الأمور واضحة لكي نسهل عملية التصحيح، وإذا ما سهلنا عملية التصحيح وتنظيم الورقة، بطبيعة الحال الأستاذ المصحح يكون له نوع من التساهل في تصحيح ورقتك. هذا التساهل بطبيعة الحال من خلال مراعاة الحس التنظيمي في كتابة أجوبتك على الورقة. إذا كما قلنا، نعود إلى الشرح التاريخي. هناك معطيات تفيد المجال، وهناك أيضا معطيات تفيد الزمن. أنتقل معكم الآن إلى السؤال رقم 3. استخرج من الوثائق المعطيات الآتية. من الوثيقة الأولى: الإجراءات العسكرية التي قام بها هتلر، ثم موقف عصبة الأمم تجاه تلك الإجراءات. لاحظوا معي طريقة كتابة الأسئلة تقريبا بنفس الطريقة. يجب علينا أن نكتب الأجوبة، ولكن الاستخراج من الوثائق لديها أيضا مجموعة من الضوابط. أولى هذه الضوابط أن نستخرج من الوثائق، إلا إذا طلب مني من مكتسباتك القبلية، فآنذاك أحاول أن أسترجع ما حفظته، ما استوعبته سابقا، ما فهمته من خلال شروحات الأستاذ ومن خلال أبحاثي المتعددة. تجنب المكتسبات القبلية إلا إذا طلب مني ذلك، يعني داكشي اللي حفظته. خصني نركز فقط على الوثائق. استخرج من الوثائق كان نموذج هذا السؤال. إذا طلب مني من الوثيقة الأولى، من الوثيقة الأولى فقط. إذا طلب مني من الوثيقتين الأولى والثانية، من الوثيقتين فقط. إذا طلب مني من الوثائق ومن مكتسباتك، آنذاك سأعتمد على الوثائق، والعناصر الغير المدرجة في الوثائق أستنتجها انطلاقا من المكتسبات القبلية. أيضا يجب أن تكون هناك فكرة واضحة وبأسلوبي الخاص، وذلك لتجنب مجموعة من الأساليب التي ستضرب في العمق جوهر الأجوبة. فمثلا إذا ما كان هناك نص يعود مثلا إلى القرن التاسع عشر يتحدث عن حضور المؤلف ضمن حدث ذلك النص، مثلا حضور المؤلف ضمن معركة، وقد خضنا هذه المعركة، في إطار الاستخراج هل سنكتب وقد خضنا هذه المعركة؟ لا، صاحب النص هو الذي يتحدث. إذا بالنسبة إلينا يجب علينا أن نغير أسلوب النص نوعا ما، ولكن الفكرة يجب أن تبقى هي. أيضا يجب أن تكون الأجوبة على شكل أفكار مستقلة، وهنا نضع العوارض: عارضة أولى، الفكرة الأولى، عارضة ثانية، العارضة الثالثة، وهكذا دواليك. إذا ما اطلعنا على الوثيقة الأولى، سوف نجيب عن السؤال: استخرج الإجراءات العسكرية التي قام بها هتلر. إذا نقرأ: شرعت ألمانيا النازية، ونسطر أيضا على الكلمات الرئيسية أو على الإجراءات العسكرية التي قام بها هتلر في تنظيم جيشها على أسس حديثة. أصبح الجيش تابعا مباشرة للفوهر. أيضا افتتح هتلر كلية أركان الحرب. هذه كلها إجراءات عسكرية. الإعداد الكبير لتدريب الجيش. قفز رقم الجيش الألماني إلى 700 ألف رجل. لاحظوا معي، في تنظيم جيشها على أسس حديثة، إعادة تنظيم الجيش. أصبح الجيش تابعا مباشرة للفوهر، إخضاع الجيش لسلطات هتلر المباشرة. غيرت الأسلوب، ولكن الفكرة بقيت هي.
تدريب الجيش وتوسيع صفوفه، إنشاء كلية عسكرية لتوسيع صفوف الجيش وتدريبه، وصول عدد الجنود إلى 700 ألف جندي. إذا لاحظوا معي، غيرت كما قلت لكم الأسلوب، ولكن الفكرة بقيت هي. كذلك عدد الأفكار يجب أن يكون مضبوطا. لاحظوا معي طريقة الأجوبة. ثالثا، عارضة أولى: استخراج معطيات تاريخية انطلاقا من الوثائق. ألف: من الوثيقة الأولى نقطتين: الإجراءات العسكرية التي قام بها هتلر. نقطتين: عارضة أولى، عارضة ثانية، فكرة ثالثة، فكرة رابعة. لاحظتم معي. الآن ننتقل إلى دائما استخرج من الوثائق موقف عصبة الأمم تجاه تلك الإجراءات. لاحظوا معي عندنا ثلاث نقط انطلاقا فقط من الوثائق، بمعنى آخر أن نسبة مهمة جدا من الأجوبة أو النقط التي يجب علينا أن نحصل عليها انطلاقا في الامتحان الجهوي ستعتمد فقط على الوثائق. ركزوا جيدا في الاشتغال على الوثائق. وكان بالإمكان حتى هذا التاريخ اتخاذ أي قرار، هذا يندرج ضمن موقف عصبة الأمم. كما كان بالإمكان تقديم ألمانيا إلى المحاكمة، يندرج ضمن موقف عصبة الأمم. سأكتب عدم اتخاذ أي قرار لوقف التسلح النازي، عدم تقديم ألمانيا للمحاكمة. لاحظتم معي نفس الطريقة موقف عصبة الأمم تجاه تلك الإجراءات نقطتين: عارضة أولى، عارضة ثانية. فهمتم الآن. أنتقل معكم إلى الفكرة العامة للوثائق. لاحظوا معي، الفكرة العامة يجب أن تكون فكرة واحدة لكل الوثائق. كما اشتغلنا على السياق التاريخي، الأمر نفسه بالنسبة للفكرة العامة، يعني فكرة واحدة، ماشي ليس أفكار متعددة أو فكرة لكل وثيقة على حدة. هذا الخطأ الذي يقوم به التلاميذ. وإذا ما وضعتم فكرة لكل وثيقة مباشرة تحصلون على نقطة صفر في ذلك السؤال. ركزوا جيدا. إذا أضعنا نقطتين في الفكرة العامة ونقطة في السياق التاريخي، 3 نقاط نسبة مهمة من نسب الامتحان، النقط المرتبطة بالامتحان سوف تضيع لنا. الفكرة العامة يجب أن تكون مختصرة، شاملة لكل العناصر، مختصرة. كذلك هناك مجموعة من الأفكار التي تكون جد طويلة. نحن الآن لا نتحدث عن فقرة، أرجوكم يا أبنائي، نحن نتحدث عن فكرة يجب أن تكون أيضا شاملة لكل العناصر. وكيف أستخرج الفكرة العامة للوثائق؟ هذا هو السؤال الذي يطرح من قبل التلاميذ. أنطلق من الأفكار الجزئية. أعطيكم مثلا نموذج. إذا قرأنا الوثيقة الأولى سوف نلاحظ على أن الجزء الأول يتحدث عن الإجراءات العسكرية التي قام بها هتلر. الجزء الثاني عجز عصبة الأمم عن اتخاذ موقف ضد ألمانيا. الوثيقة الثانية تتحدث عن إجراءات ألمانيا للخروج من الأزمة الاقتصادية والمرتبطة بسياسة المجال الحيوي. الوثيقة الثالثة الرغبة في السيطرة على السوديت في إطار سياسة المجال الحيوي. كيف أجمع هذه العناصر؟ إذا سوف أحاول أن أجمع هذه العناصر في جملة واحدة، في فكرة واحدة تجمع كل العناصر، كل الأفكار الجزئية. لاحظوا معي الإجراءات العسكرية التي قام بها هتلر لتقوية ألمانيا وتطبيقه لسياسة المجال الحيوي. ها هي الإجراءات العسكرية، هي هذه، وتطبيقه لسياسة المجال الحيوي يعني هي هنايا إجراءات ألمانيا للخروج من الأزمة الاقتصادية عبر تطبيقه لسياسة المجال الحيوي. لاحظوا معي هنا نجد المجال الحيوي، جمعتها في هذه الفكرة. أيضا الرغبة في السيطرة على السوديت. لاحظوا معي هنا أطلب إلحاق ألمان السوديت. إذا الرغبة في إطار السيطرة على أو الرغبة في السيطرة على السوديت تندرج ضمن سياسة المجال الحيوي، مستغلا ماذا؟ عجز عصبة الأمم قبيل الحرب العالمية الثانية. إذا هذه هي أبرز الأفكار الجزئية والتي جمعتها في فكرة عامة واحدة. جيد. فكرة عامة كما قلت لكم يجب أن تكون مختصرة، يجب أن تكون شاملة، يجب أن تركزوا جيدا في الفكرة العامة. وأكتب بهذه الطريقة. لاحظوا معي طريقة تنظيم الورقة، هذه ورقة تحرير. ورقة تحريركم يجب أن تكون بهذه الطريقة. الفكرة العامة للوثائق: الإجراءات العسكرية التي قام بها هتلر لتقوية ألمانيا وتطبيقه لسياسة المجال الحيوي مستغلا عجز عصبة الأمم قبيل الحرب العالمية الثانية. لكي نصل الآن إلى الفقرة.
اكتب فقرة تبرز من خلالها النتائج السياسية للحرب العالمية الثانية. غالبا الفقرة تكون مكملة للأحداث التي تحدثت عنها الوثائق، وفي بعض الأحيان يمكن أن يطلب مني الاستعانة بالوثائق بالإضافة إلى مكتسباتي القبلية لكتابة فقرة. إذا ما هي شروط إنجاز الفقرة؟ الفقرة يجب أن تكون الاعتماد على المكتسبات القبلية إذا طلب مني ذلك. إذا طلب مني الاشتغال على الوثائق سأستخرج من الوثائق. تجيب عن السؤال دون الخروج عن الموضوع. طلب مني النتائج السياسية، لا أقول يجب علي أن أظهر للمصحح أنني مستوعب مثلا نتائج أخرى غير النتائج السياسية. فقط الإجابة عن صلب الموضوع، أن تكون شاملة لكل العناصر المطلوبة. يجب أن تضم الفقرة كل عناصر، بالإضافة إلى الاستعانة بأدوات الترقيم. تجنب العوارض بشكل نهائي، لأننا الآن نحن أمام فقرة. وبهذه الطريقة نجيب عن سؤال الفقرة. إذا لاحظوا معي طريقة كتابة الأجوبة بشكل منظم، بشكل مضبوط، وذلك في محاولة للحصول على نقطة متميزة في الامتحان الجهوي، وهذا ما أتمناه لكم. نسألكم الدعاء. شكرا لكم.